أمل، عندي مفاجأة لك. شنو هي؟ غمضي عينك أول. ليش عوفني إياها؟ لا، إلا تغمضين عينك. إلا غمض؟ إيه. يلا غمضت. أفتح؟ افتح يا سمسم. الله، تجنن. هاي إلي؟ هذه ما ترهم إلا على رقبتك. وروح لابويا، انت عندك رقبة عبالك رقبة الناقة. اقول لك شنو المناسبة؟ راح ازعل. لا، بدعتي. يعني ما تعرفين شنو المناسبة؟ اي شنو؟ عيد زواجنا. ما اعرف شلون اشكرك يا عمري انت. الله يحفظك ويخليك خيمة فوق راسي.